محمد شو بدك محمد؟ مش كل شوي تيجي تعصبني تقول لي شاشة ما بتركب، اساسا الزلمة اليوم ركب شاشة، بدي اركب له بس كاميرا. ماشي؟ ركب شاشة؟ بس بدي اركب له كاميرا بس. مش اكثر، مش تقول لي ما بتركب ما بتركب، ما تستفزني. اكيد. انا زلمة ما بستفز. طيب رح انا استفزك. ما تستفزني. مش ما بتركب. ما بتركب. كسرها كسرها كسرها. تركب تفهمش. يلا ليك عملها؟ عشانك انت زلمة بتستفزني. زلمة 600,000 روحت انت.